الكنيسه طلع لها صوت اهو بتتكلم بتعرف ترد، ده بيشغل الفيديو بتاعها، ما تطلع كده كما يتحدث الرجال وترد على اي حاجه انا بقولها. ولا انتوا ما بتتشطروش الا على اللي مش فاهمين؟ اعلاميه اسمها هند الضاوي طلعت اتكلمت عن سفر اشعياء، وكانت بتقول ان هو السفر اتكتب في القرن 15، وهو الكلام غير صحيح. لكن السؤال اللي بيطرح نفسه هو لما يطلع كاهن، بصوا سلام، قمنا النهارده على فيديو انتشر زي النار في الهشيم من الاستاذه هند الضاوي، بعت لي يعني لينا تعقيب. ايه ده؟ انتوا بتعرفوا تعلقوا اهو، يعني والله بجد، يعني الكنيسه بتعرف تطلع تتكلم وتعلق وتقول لا هنرد، وبتتريقوا، بتعرفوا يعني عليكم لسان. الكنيسه طلع لها صوت اهو بتتكلم بتعرف ترد، طب امال ايه يا جماعه؟ لينا تعقيب، بس تعالى نتفرج على الفيديو الاول وبعد كده نرجع. ده بيشغل الفيديو بتاعها، ده انا يوم ما الانبا وغاص لا مؤاخذه هز طوله، هي بتتقال كده يعني في الدرجه عندنا، ما شغليش كلمه واحده ولا حتى جاب لي بوست، ده هو كان بيقول ده بيقول كذا، اقسم بالله قعدنا ندور قد كده فين انا بقول انا الكلام ده. هو فعلا فيديو كوميدي. هنا الكاهن وقف بقى الفيديو وراح نازل بقى، بصوا بقى قفشات الكهنه، انتوا بتعرفوا تشغلوا امال ما بتشغلوناش فيديوهاتنا ليه وتردوا؟ طيب ما تطلعوا كده، يعني زي ما بنقول احنا يعني اخرجوا لنا رجالكم. ولا انتوا ما بتتشطروش الا على اللي مش فاهمين؟ واحده قالت جمله كده قالتها غلط، تمام، ما تردوا على اللي بيقول صح، ولا هو اللي بيقول غلط تردوا واللي بيقول صح تسيبه؟ تقول بقى ايه؟ لا اصل ده يهمه الترند، لا اصل ده يهمه الفلوس، لا اصل ده بيعمل لاغراض وحشه خارجيه، لا اصل دول مش عارف، وهكذا، اللي هو اي اتهامات. في ايه يا جماعه؟ ما تردوا. هو الكنيسه ليه ما بتردش على الناس اللي بتسالها؟ بترد ليه على ناس مش متخصصه اصلا؟ ليه؟ عايزين نفهم. لو قاعد بيتكلم وبيسخر قوي من المذيعه ويقول لها ده انت ممكن تكوني وانت بتقوري الكوسه، وانت تطلعي تتكلمي اي حاجه ممكن تتكلمي فيها ايه مثلا، وانت قاعده مع اصحابك بتقوري الكوسه، ده شفتي ده سفر اشعياء اتكتب في القرن 15، فهل الكوسه ليها مثلا سبب في ظهورك؟ ده سؤال تاني. ما تخليكم محترمين في انتوا بقيتوا قلات الادب كده. انا عارف والله الضغط اللي احنا عاملينه على فكره ده اثره برضه. ليه بقى؟ لان اللي احنا بنعمله بفضل الله سبحانه وتعالى ضغط عليهم، فبقى اي حد يتكلم عايزين يشوطوا فيه. طب ما هو احنا موجودين، ما تيجوا تشوطوا فينا، ما تطلع كده كما يتحدث الرجال وترد على اي حاجه انا بقولها، اي حاجه، شغل لي اي فيديو ورد عليه، ايه رايك؟ اي حاجه انا معاك، بالله عليك خد حلقه كده بص ولا انا هرد على معاذ عيان في الحلقه دي ودوس، والله ما بتردوا، اقسم بالله ما بتردوا، انتوا عاملين سايلنت، انتوا اللي فيكم بيطلع يرد بيعك الدنيا اكتر.